मोहम्मद जवाद पेशावरी सियासतदान हफ़ज़हुल्लाह तआला व रआहू आमीन दावत और पंजाबी राशि और तिलावती कलाम पाक फरमाई। कारी मोहम्मद जवाद से सियासतदान। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا كل شيء خلقناه بقدر. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل صغير وكبير مستطر. ما شاء الله. إن المتقين في جنات ونهر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. إن المتقين في جنات ونهر. في مقعد صدق عند مليك. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان
يزيدك. آمين. بارك الله في صوتك. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك. ما شاء الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. ما شاء الله. في صوتك. بارك الله. في صوتك. آمين. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان بارك الله في صوتك. آمين. حياك الله. آمين. سبحان الله. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة. ما شاء الله. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي ربكما تكذبان خلق الإنسان من
صلصال كالفخار Very good. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان ما شاء الله. الله يزيدك. آمين. بارك الله في صوتك. آمين. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان ما شاء الله. حياك الله. آمين. حيا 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 حيا. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ما شاء الله. ما شاء الله. كل من عليها كل من عليها فان ما شاء الله. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك مكذبان ما شاء الله. أكرمكم الله. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق
خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم ما شاء الله علم الإنسان ما لم يعلم. ما شاء الله كلا إن الإنسان ليطغى ما شاء الله أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله في صوتك، بارك الله في عمرك، بارك الله في نفسك. دا مرګري جسم را ولاړ دي بهر انتظامیه د مکارش دا مرګري دي نه میلمانه په دې خبره خبر کیږي ډېر زیات دغه میلمانو اکرام کول دي دغه عزت ورکول دي زموږ دښمنو خپل خپل ځای باندې کېږي حضرات انتظامیه والا کوم خاص چې شروع نه کوي آرام سره د جماعت د آداب او لحاظ ساتو دغه دروازه کې مخامخ او دغه کلمې کې مخامخ مودري حضراتو چې روسو مرګ د هغه کوم کاریږي دا ټول چې کوم دې دغه مهمانانو د دې زیارت لپاره راغلي دي د دې تلاوت او د لپاره راغلي دي اوس د خپل علاقې قاری المقری استاد القرآن قاری انور الحق سے دامت برکاتہ العالیہ تفاص کو جاوی راشی اور تلاوت کلام پاک فرمائی قاری انور الحق سے دامت برکاتہ العالیہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي ادع إلى ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين الله يزيدك. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون صدق الله العظيم. عزتمندو تاسو په اطمینان او سکون سره کېنئ. دغه دوه مېلمانه زموږ پاتې دي او د دوی په واپسۍ کې به د دوی اکرام کوئ، دوی به تنګوئ نه. یاد ته نه موږ سره خبره کړې چې تاسو کې انتظامیه برابر نه موږ نه راځو، ځکه د دوی یو ورځ نه ده. دوی اوس دلته دا ګنټه تلاوت دی، بیا دې پسې تانو کې دی، بیا به ځي اسلام آباد ته. نو تاسو به د لاس ملاولو بلکل کوشش نه کوئ، نور به دوی تنګوئ نه، دې ته به محفوظ لاره ورکوئ چې دوی ځي. صحیح ده ان شاء الله. والآن أنا ألتمس من فضيلة الشيخ محمد مصطفى إسماعيل الطنطاوي أن يتشرف إلى المنصة وأن ينور قلوبكم بتلاوة القرآن الكريم. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، عظمت قرآن زندہ باد، شان قرآن زندہ باد، قاری قرآن زندہ باد، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر. اسلام حی حی، اسلام حی حی، اسلام حی حی، اسلام حی حی، طنطاوی صاحب حی حی، اسلام حی حی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم. لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا. ما شاء الله. سبحان الله، بارك الله عليك. وذروا
فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. هيا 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 شباب الإسلام، هيا هيا شباب مصر، هيا شباب مصر الوطني. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم. الله يزيد. حياك الله. امين. بارك الله فيك. آمين. لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الله يزيد. بارك الله في صوتك. امين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. بارك الله يا شيخ. يا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا. اللهم زد فزد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. ما شاء الله. بارك الله في صوتك. اللهم زد فزد. اتقوا الله
الربا إن كنتم مؤمنين. اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا. يا فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم. وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة. ما شاء الله. بارك الله. سبحان الله. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. ما شاء الله. بارك الله فيك. صدق عمرك يا الله. ما شاء الله. ما شاء الله. أحسنت. وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى ما شاء الله. بارك الله. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار
صوته وفي حياته. حياك الله. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء
خلفك ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. ما شاء الله. بارك الله فيك. شباب الإسلام شباب الإسلام شباب مصر هيا هيا قراء مصر هيا قراء مصر شباب اسكندرية. هيا. ما شاء الله أحسنت واجبا. الآن أنا أدعو الضيف الثاني القارئ الكبير محمد عصام أيمن سلامة أن يتلو القرآن وينور هذه الحفلة المباركة بتلاوته. شيخ سلام شباب مصر الشيخ طنطاوي والشيخ سلام. تاسو د مرګري لکېنې کنه دای دې سره ورکیږي او دې پیری هم د وی سره مرګري لکېنه کینه ورا کېنې دې هم بیا په څور راځي کینه إسلام إسلام شباب إسلام شباب مصر شباب سلام المصري. شيخ عصام المصري هيا شيخ عصام المصري. هيا هيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. ما شاء الله.
يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله. واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. بارك الله حياك الله. آمين آمين. والله غفور رحيم. يا بارك الله في صوتك. أكرمكم الله في صوتك وفي حياتك. بارك الله في نفسك. آمين. جميل يا شيخ. أحسنت. واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين.
وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا
ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. ما شاء الله. والذين إذا فعلوا فاحشة أو والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. ما شاء الله. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات
تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. أعطاكم يا شريف. قولوا آمين. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ولسوف يعطيك ربك فترضى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
بارك الله فيك مسيكم جميل جميل يا شيخ ما شاء الله ما شاء الله. فأما اليتيم فلا تقهر ما شاء الله. وأما السائل فلا تنهر ما شاء الله. وأما بنعمة ربك فحدث بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد أحسنت وأجملت يا شيخ. ما شاء الله. جميل. ما شاء الله ما شاء الله. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. صدق الله العظيم. نريد منكم يا شيخ أن الناس يشتاقون إليك. نريد منكم يا شيخ بارك الله فيك بارك الله. من الأخير الإخلاص. الناس يشتاقون إليك. لا بأس. محمد الأخير بدو يذهب يا شيخ. فقط 10 دقائق. نعم. पुलिस इंतजामी था और कानून का जमात में इंतजामी था. تشكر شيخ. تشكر. بارك الله فيك. بارك الله في عمرك.
سوال او د پولیس نظامی شکریہ ادا کوو چې هغوی موږ ته وخت راکړو. ټولو ملګرو په خدمت کې خواست دی چې د لاس مېلاولو کوشش مه کوئ، مېلمنو ته تکلیف مه ورکوئ. جزاکم الله خیرا. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول حي على حي على الفلاح.